ياك نسيت ما السلام عليكم. تمنيت ان شاء الله يليق عقلك نوم مليح. نهار اخر معقد نعاودكم ديكاج فيديو نونيت حيت نهار هذا رحت تغاسني حنجان غوتي الويكان حيت الويكان قيدي تدات وتحخبني ما خدمش هذا الويكان قاصني هذاكم تشاركه اقوم فايده سبحان الله ما شاء الله. تمنيت ان شاء الله هذاكم يعجب. مش سقان فينا مرات وارنت لا مارك بيتش مرات وارنت باش سقان بريوش ني نتاوزي المغازا قنا سبيتش توريتوني المغازا يقشوتي يجاي يدا شويه ويوم وقماني تصبح التصميم تاع كنت فوس نشنت فينا دوابس فهمت دوابس اي بيتش كاش نتي اثنين لي غوسيت كيج نورم يكز سبحان الله ما شاء الله لقماني تعمرت كيخ تشيكولا غا داخل توارت مشي ديوسا اما شنو البونج ويدقص شاموني المغازا توارت المغازا جيت غايشاني يدقص هكا وقمانيتي يكا ما شنو القطن شيني كيش ندير تشارك خاصو يسمع وزدي الصباح ما شاء الله توارنت هكا فينا عاود دوابس نازات نمشي كينت توارت مشي جنت عضبونت توارت قلت حنجان غو 20 تصبحت مني ان شاء الله هذا شنو تعجب ما يعجبش تصفانتي ديك كذا سويت ما الطريقه نصدم مش غير بسم الله. بسم الله نكون صفيحه من بريوش لا سيت فاسيل هادي شنو ديال سما شنو بريوش ني يتقل ندير المغازا بغات نتجارين 4 اف شويه نجمرح ان بو د سيل 4 كويير ا سوب دو لا لوفور دو بولونجي بغات نجايين الخماره نغرم ما راغاش نتمحجونه ني فري كنت فري ما راغاش نتشا كنت سقامانيت نشتي لي زيغتار غاري 180 غرام ناخذ 90 غرام السكر شحال ما خصني السكر زعما تساوي حتى 200 غرام j'ai presque 200 grammes de sucre 180 ou 190 ça dépend de la personne. Moi j'ai mis 180 normalement 200 grammes et moi j'ai mis 180. J'ai diminué un petit peu le sucre نقص شويه السكر غاري 260 غرام الزبده 260 grammes de beurre. Ça, on va le mettre après. Et j'ai 360 millilitres de lait tiède. Allez, 360 grammes نشفي يحمى شويه وها. هذا سنق الخماره. هذا سنق السكر. Et غاري كيلو فارينه جي 1 كيلو de farine. Je laisse à reposer un petit peu تشغل تاع شويه حتى تفسي الخماره غاز نعقب صافي نقاش الخماره ني لي ريبوزي 2 3 مينوت هادشي غير نغسل بي ندير الكخ باش سقان هذا سكر كلشي نجارين كتف تخلط مليح كمية ديال السكر هاك خمرح ونبو د سيل هاك فرينه تكرشق عازس جخدروست. Ça, je laisse ça de l'autre côté. Je mets pas tout, je laisse un petit peu, on sait jamais. Et je mets à pétrer. À pétrer bien, باش ماشي تخلط ماشي مليح. واش غاز دقيق. Je rajoute le reste de la farine. غنرجعو الفرينه ني صافي 1 كيلو د فارين بيل جاي كيلو فرينه نيشان صافي هذا سكر الزبده جمي لو بور
260 غرام 260 غرام. Alors ça donc la moitié c'est 130 grammes de beurre, la moitié de la recette. Moi j'ai doublé la recette et j'ai mis 260 grammes de beurre. صافي البريوش اللي لقيت فيه كوا شوف نزجت خدتو حلال باش شويه يتكاين. شويه سوا في النص شويه السق هاكا روح ما تخليش ما تحرمي النخ هذه سمي جنات تشغلني فيراناش كريني غير تشغلنا 40 ساعات ندير فيرا مرات خص انت تسمات مع راندغاس بنت 2 ساعات نجي انت يسم 2 ساعات صافي غاقاشنت وراد مشيت لسا خص ديري واجبو يزر واجبو القصح توراد هكا تسير واش السق ديري يزر ديري واش السق ماشي يزر الطاس روح ماسك تسوات الناس هاد الجخ هادي سمم حتى هادي سمم غازدق صافي قاشت حامل بريوش ني سمم عقبت غاس خرج ساعتين. J'ai laissé reposer 4 heures au frigo. Bismillah. Voilà. Voilà, je vais ça. Est-ce que ça se voit bien? Non, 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 pas. هكسكر الشوكولا هكسكر شوكولاتي ازين اسكر لي بيبيت دو شوكولا ازين اسكر دي شوكولا عمو la moitié j'ai mis des chocolats comme ça, des bâtonnets à l'intérieur, comme ça. La moitié j'ai mis des pépites. Bismillah. Masha'Allah. Et je me crée la pâte à terre. هذا سكيخ 40 غرام يشتن على حساب الشنت هذا سكيخ 40 غرام. هنا بديت نزيد المكازا هاتشخمو هنا بديت ندير المكازا ديال 40 غرام هذا سكيخ رجع انا نختار 58 فهمت بخي قلت على حسب ماشي نتاع الزود كنيت صافي نقصها ماما راه تحلو شي غاس ندير باقي ان شاء الله. صافي قخمت مال يمو اكرس شويه مو هذا سكر شوكولا ضربت شوكولا هي كمان جو لي كوبي سور دو كوبي خفناين نحط جو كاش كماميت خاصك ندير القرانين على حساب الشيت. وعرفوا بزاف ناس نستوي سبارينا ولا تزجت ولا حيت لا باطا سبحانت وتمسرسي قشا تبقى مليح. انا صافي خاصكم نخمر ما كيحرمني خلاص داك نخمم بعد ان شاء الله. هذه النانيط شويه اقص عاود اتجخ ناتور شويه اتكخلي بيبيت دو شوكولا هنا نتجخ ناتور
صافي قاش تري حامين كيما خصني تسخن تخرشي باش ندقخو كفاران انتدرخ انتجخ تاع السمنت راس انت داقبغ تيناني قاش ندقخ في الصينيه انتدرخ مودي الصينيه توارن راس تنعقب من بعد ان شاء الله. صافي قاش تري حامين خصمم ساعه تجيخ يرتاح لي ريبوزي 1 heure دي فوا ميم 1 heure et demie 2 heures جنت هادي مليح لي روبوزي مليح هكا غادي شتي الدجاج تكمل خاوف مليح نوجه بس قطع شويه من الخدج un peu de vinaigre صافي نتبان تاعها مره خاصني نستخدم الدجاج مره نهار نعطي القطنيه نعطي كيفاش تتشركخ قلت حنجان صافي دير نخت مره شو خاصك السكر يا قيمه ايوا تاع السكر فين غير تجينا موناتور صافي خاص نتغكر نمشي كاع صافي صافي حامين خاقاشنت انت فوق فران روخا افران تستحمي 180 على 6 حتى تجي تساوي 160 150 دوغري باش تندير خاض عمسات شويه شويه تولي باش تون داخل غاز نعقد من بعد صافي قاش تبدا نخرجوا ما تجخ ناتور وخاص تخوالو حيت هو موك تحت ورد موك تحت ناتور حيت الشوكولا على اخر صافي وتزويق خشا هذيك الفرانه غاز نعقد من بعد ان شاء الله. هي باش نضي حامين كيخط فران تورك مجدوسين تروحي قنتزوغن تندي تكسخ تورنتن ما شاء الله تبارك الله وسيتي تصبحانت نقنت تورك مجدوسين تاقا كسختنتيد منيح ان شاء الله ايت مسيت مالكم عجبنت تورنتيني خديخ مشي سخان خديخ السكان مجدوسين عضبون انت مشنو ثاني المكازا وحنا وبلوس ثاني انت تاع حسن زيت ثاني المكازا وفاتو نتبويا الطاس من الحوايج سوق ما راه غاش نتماشينا باش نطيبكن مشي سخان باش نطيبكن لاباط ولا تمشي توسع ما شاء الله تحمى عاد واخا كختينا نيت كفران لقاش ندير حامين كختينا نيت تقتنت باقي ثاني كختنت تقنت صافي خاص نتبلع خنج خدمون تغاستي ناقم من بعد لقاش نتكلم انا حامين خاقتهما فرات مجدوسين ما شاء الله تورنت هنا حيت تسقرب خنطه ويا رزق نتايا فرات مجدوسين فرات كاع مشنو البونجا هذا خير حسن زيتيني يكتبوا بولونجي والله الا حسن سينت شعرتي دخافير عينات الجواب عرنتاي درخبا ان نتايا ما تمشيش ندير دوسين ما تجيش ماشنيت ما وحري وسنتي مزيانين سبحان الله الطاس ما شاء الله نتي مزيانين وا باش ندير تفونتي بوزينه الطاس حيت ما يمي بقاتو فنت من بعد باش نتوفنت تسمنت حيت خصها تجنت هذه يسمم ولا باش يدوسا ما شاء الله تبارك الله تمني غادي حامين خداش يعجب ما يعجبش ندوي تنتج نتايا جان كومونتير ابوني نتا وصلت تريفياتني ويا بوني ان شاء بني ان شاء الله شنت تعجبها سويثما شنتي لي خاطورتني ان شاء الله بسلامه.